Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعينا حبلي دهان دويلكم دهان دهاديركم لا علم زلكم سمعتنا سلام ناخذكم يقولنا زي مايكروفون ميديا حدش صونكم كعامن قاعد احنا مساخم لنا ناي كل شيء عمل مستي ناي زبيت سمنا اكل كوينكم كتقصلوا سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب جبروا لايكن شيرن غيركم نخصموا بخبرنا عندكم سمعتنا باركس زي قبلنا ومنات زخونو كابو سبسبات رئيو ودلهم عادة تغيرو زنبر أخيبا أيو عبي أحمد زوصون حد عبي وسان اللو المنافت وسان مخيارنا جن بزعبا عبي أحمد كنقرأكم بيلو زنقرنا اللو بتعامي بزقرم زاس دم ميجي سمعتي ناي عبي أحمد وقود زي مشترى وحابريتا أيو كسمع سلازلو بمحارنيا ون ስለተተሐላልፎ እንዳውም ንሱ هذه قديمه بتግርኛ ከነገርኩም ኢለ እምበር ብቱ ናይ አምሓርኛ ቻናል ነው ክነተሐላልፎ ኢና ምክንያቱም እናደወሉ ንቱ ናይ ማእኸል ዓዲ حبرت هذونا زلوا ناي أورمو ناي محرات ولدتي تجارو حداتهم زدولو نافرحيخون ويت حبرت هذي بلهم كوينم كونو ون سلز خلو بقت تاسد زي الساتو زنابل سجنا خام بزحون زفلتو يلن بزعب عبي أحمد جن بقت كل زرزر حدا بحدا يجي نجير النازلو عبي أحمد لنا إن كان كالت هذين محاران تجراين أورمون قلمل يغرنا أورموس هي نبعلو فاليو خصال يزيد من تايكم زمزت سال كنجركم يمت نجيرنا أيو جن عبي أحمد ومبروخ الشعليت خايا درس ومبرون خيتنك عامك تحجزن إياه زبلا كلنا نبعلو انتو تسالي ايه زبل يزلو يزبلنا زلو سلازي انكوان كسب زي يفولت اويلني نسخاتكم زي تفولت او نايكالي بهرات زخونكم اورومو انتنأس اورومو حدا خوينو تنكارا خوينو نخنبر زدلي يز مسلكم جنك عبي احمد فلالينا اي يزبل زلو ناي اورومو ولقا مشوا خصالا ناي شوا اورومو مس اريسي خصالا ناي اريسي اورومو مس حرر زلو ناي اورومو خصالا ازيوم كعام بتغلابطش ون نحدحديوم نخصالو يزغبر حدا تقاريو خالي قره كاو غوط جميرو غوط زبحال ديلن غوط انتاي كم بخانا قايلت نسيا مثلا صحافو اللي سمعتي نساتهم مون كصالو يزدل يم نساتهم اب اورومو وشتسي غوط كصالو وردا نوردا زون اب اورومو ناصاله خنبر يزدل عبي احمد سيف زي يفولطو سيبيو انت عينت كم مخانو بدم بزرزر كنغرك كايلي نغيرني فيديو ريكورد غيرنا يلنا تريكورد كن كيتسمعو زغبر كان ترغبركا دمصي ون تقيركا كفلط اند سلازخيل هيوتين سدراين سلازسغني سدرا لونو قول عسبيت لوني سلازي دمصي بتامر كيت زي تقرب انت كون كاز زارب زامنك كايلني بقى يسمع الكان يلي نتاريخ ግን ኣብ አርካይቭ كنا عمطينا سلازي اورومو ننبعلو كبالعي زغبر يلو امحاره عمم ابي احمد تريخم وخوينكم يلنا كل شيء زخيد ناب غوندريو كونيلو غوندرن ጎጃምን ከጻለ ጎጃምን ወሎን ከጻለ ወሎን ጎንደርን ከጻለ ጎጃምን ጎንደርን ከጻለ ኮም በቃተም ኩንስን ሳተሙን ከጻሉ አማኸለም عبي خونه مفللاي كجبر يزدلي غوندرن تلمعنا ጎጃም يخريلنا له خالتكو خبر حقمص يما يكونن منታይ ዚ ለምዓዝውልና ዘለው ስለዚ ኾነ በቃ ንስንሳትኩም ትጻልኢኹም ዘለኹም ሓደን ሓደ ይቀንሉ እዩ ዝብል ዓይነት ገይሩ خفافيلو خغزو يزدلي يزብል ዘለ አበ ማሐራ ክልሉውን ወረዳ ዞና ዘለው ዞናት ገይርካ كفلال إزدلي أو أورومون كم كفلال إزدلي فوليتو كلل خفافلو أيقونن بدم بخنقركم منا تعبي وسانة توسين زلوا ما جمر يا خوسنا دليل زنبرة عبي أحمد كنقركم منا زنقرنا هذين توسين زلوا نسخب زي يواز تزاتي يملو هذ وسينا مزلوا عم كنقركم منا بريزيدنت النتو ياو كم زلان سافين شخوكم بريزيدنت خونيو زخونون هذين مسا نعبنت عب اوروميا زونات اللي يكون نعمنت بتግራይ እንيو ማእኸላይ ትግራይ ምዕራብ ትግራይ ደቡብ ትግራይ ምብራቅ ትግራይ ተባሂሉ ዝፍለጥ ኣሎ ንሱ በሓደ ሰብ ክመሓደር ይደልየን ምክትል ፕሬዚደንት እና ተባሃለ ክመሓደር እዩ ንኣብነት የትግራይ ዝነገረኩም ኣለኹም በር ኣምሓራውን ከም እዩ ኦሮሞውን ከም እዩ ቶም ዕብይ ዝበሉ ክልላት ከም ገይሩ ከፋፍሎም ይዝደሊ ንሱ ንሳቶም ጋር አንኩጻለ ክገብሮም እዩ ከም ዝልክዕ ኣብ ትግራይ ዝገብሮ ዘሎ ኣብ ኦሮሞውን ከባባኻትኩም ዝገደደ ይሰርሐለ እዩ የጻልአና ኣሎ እዩ ንስኻትኩም اتحادن درتان غون عدوان اخسمن شره عدغراتن كالتن ناغبر زفلال زلو درتان نابل زفلاليكم زلو አባኻትኩም ጥራሕ አይኮነን ኣብ ኦሮሞውንኩም እዩ ዝገብር ዘሎ ይፈላለየና እዩ ዘሎ አብይ አህመድ ዘይፈላለዮ ነገር የለን ኩሉ ክልላት ከምኡ ክገብሮ እዩ ድልየቱ ንሱ ይተወሲኑ ዘሎ እዩ ዝብል ነገር እንደዘሎ ካሊ ተዓበይቲ ውሳነ ክንነግረኩም ኢና ግን በደንብ መሰረት ከተሕዘኩም ድልየ መሰረት ከተሕዘካ ኢሉ ስለዚ ተሓዘን ብጣዕሚ ዘመስግን እውነት ንምዝራብ ክልል ኣብ ርእሲ ክልል ከዓመ
دنقرنا هزبوق ياو فلاليو بوردا بقوت بقال مال فلاليو خدنا تسالة خنبر كم زدلي نقرناكم هنا بفلاي جني لنا بفلاي أمحاران أورومون تجراين رايح ركب كجورو بسلام كنورو يدلل حد تقراريبهم هزو صمدو زبحال زلو ناي اولا ناي امحارا فانو ناي تجراي TDF ويكعم ناي تجراي متصماد قريو كراهو يسالن كل شيء عنا تسالو خنورو يزدلي كم سلسته عبيت بهرات زياتهم نا تسالو خنورو يزدلي امحارا مس اورومو تجراي مس اورومو مس تجراي نا تسالئه كيدو خنورو يزدليوم منم كقراربو ايدلن يلنالو كالي في مسارحنا عبي احمد عبي يواصن يلو زنيو تجراي ان امحارا نمصلا تجراين أمحاران لمسألة إذا والقايت النوال الزارو معراب تجراين أمحاران لمسألة نزل العالم الناس على هو ممكن نبري خالية بزمريت زي بتاع ما يدعمكم يبلكم يناولنا كن ناس على أنا يوم كن نبرن خالينا أنا جن تتقمي عم معراب تجراي زركبت معدن توركتها كل نجار زركب زلوا أو زمرت زلوا خلقن نتمكلا كيان نبلسجنا نقول بتعمية لينا أيوب إلو 5 تزاربة نغيرو من اللو سمعتي أمحاران أورومون نمثل أخعامة أمحاران أورومون نمثل إبلنا اللو جيدا أيانا زبحال جيدا أيانا مالت أبي زركب يجلنا أب قجامن أبو اللقان زركب دوبيو واللقان قجامن دوب اللو من ديو أما أخلوم زفحاف حلو بوتا فطير اللو انتاي زبحال جيدا أيانا زبحال أو خلت عطقات عدراجي اللو بعلو عبي أحمد زعتقوم ناي عبي أحمد فانو اللو أمحارا خوينهم فانو إنا زولو جن نايتم مدبنيا فانو أبالا زي كون يلب ببلسق الناس خفلهم عبي أحمد زعتقوم من زد دراجوم من دموز خفلهم من زد تحابرهم الكعمة أولا اللو ويكعم شين يزولو وهم مالتي كمز أونا أولا نالنا إحنا نسوقو نهاتهم أبالا زي جن عبي أحمد زقورهم سلزين تاي يقبر إلو الناس سب نغيرنا بنهز حباريت زفلفلنا أبا قجام اتهم ناي أورومو شين يزبهالو إلو بعلو فطيرهم زنيها عبي أحمد كيدوم نايم حارة خلل نفر تخقتل يقبر ويكعما أول لقاز اللو نايم حارة تولدت بسبعان شعاتن زخدو أو تدراجيهم زنورو زلو صبق نورو زنورو زلو ناعاتهم كحردقوم يقبر بعلو عبي أحمد بمن غيرو بتوم ناي بعلو زد دراجوهم شيني غيرو ناب قجام كيدوم توم أوز أخباب زلو ناي أورومو تولد زم جيدا أيانا زلو نتوم أورومو زلو عم بمن قتل يقبرم بتوم عبي أحمد زد دراجوهم فان نغيرو سلازي زل عالمنا هسقالو اللو خنورو زخؤلو لمع زخونه بتعمل لمع زخونه بزوح ما أدناه زلوه خباب يتجيدا أيانا يلو نيو سلازي إذا نخلت يوم الناس على اللي كنبري زولو زحاسبو أيو أمحاران أورومون بو إنها تسألو خنورو تجراين أمحاران كعمة بمعراب تجراي إنها تسألو خنورو أيو تعبي حد تسرحي وزلو يبل الله خالدون اللون أيمنا غربنا عينا عبي زخونة مالتي ججف زخونة أمحاران أورومون كتسأل إلا يزولو عمة أديس أبا يلو أمحاران أورومون كل شيء عنها تتفاننو إنها تسألو أنا متعرق مثيلة نحنا ولا إزارة بلو ما استرق مثلا يسترقن من يادرقن جن إنها تسألو نخنبرو زقبرم أديس أبا يو منن بقوامي بزلع على خنت أديس أبا نمحاران نأورومون كتصال أزخيليو دريدوا عامة دريدوا ني أورومون نسوماليين الناس على كنبر زخيل بوتايو بزلق النت نخيف التح نتسأل اللو خنبرو زصور حلو زلو دريدوا نسوماليين ني أوروميان نمتسلا يصور حلو خمزلو ون نغيرنا له نقربنا عينا نفتوانا وسانتا زمصات كالي نهي هيمانوت يسمعتي هيمانوت اسلامن كريستيانن بنتين مسلمين طرح انت يكون عفتهم نعمنت أرثوذكس بيتكريستيان عبن حدودنا تناقور خنبر في اللايك عمن تقوين ببهير كم تغيير واز النبره ناب تግራይ ድረስ ጳጳሳት መጽዮም እናባረኹ ዘዋጉ ዝነበሩ ዘይ ይፍታሕ ነገር ንኸገብር ዘለዓለም ዘይ ይፍታሕ እንተዘይ ምስልምናውን ከምኡ እንተዘይ ኮይኑ ከዓመ ፕሮቴስታንትን ወይ ከዓም ጴንጤን ንብሎ ብተለምዶን ኦርቶዶክስን ፕሮቴስታንትን ሙስሊምን ኦርቶዶክስን ንኽጻልኡ ብዝለዓለ ኩነት ክስራሕ ከም ዘለዎ እዩ ዝዛረብ ዘሎ ምክንያቱም አዲስ አበባ ሆይሉ እንድሕቶ ንኸይወፅእ ሓደ هذا ብዙሕ ቁጽሪ ዘለዎ ሙስሊምን ኦርቶዶክስን እንድዩ ነይሩ هذا ግን አዲስ አበባ እናፍረሰ ሁሉ ነገር ባዶ ገይሩ አውጽዎም ይዝንህ ናፍቲ ሸገር ከተማ ወሰይድዎም ይዝንህ هذا ዝበዝሑ ዘለዎ መን እዮም እዞም ፕሮቴስታንት እዮም ተፈላለ ዲኖሚኔሽን ዘለዎም ማለት እዩ ንሳቶም هذا بالانس يقبريو سلست اجر زلو سلست عند زلو خوين يزني بديس አበባ ናይ ፕሮቴስታንት ተጠቃሊሎ ማለት ይሓደ ኮይኖም ናይ ፕሮቴስታንት ኮሌክሽን አለው የጋራ ምክር ቤት አለውም እዩ ንሳቶም ሙስሊም እና እዚ ናይ ፕሮቴስታንት
مالتنا أرثوذكس بيت كريستيان زياتهم كعامة إنها تتفانون نخنبرو حدا انت خربش انت بلا حدا كالاخل خجبر ديت كم زلوا تحصلت أنا يتنحل أي خمس بلا يجي تفليت زلوا أزي بيسفحوا خالي أوريهلنا يفتو ريكارد استجبر لكن كم تفلت وتفيديو أنا حسرنا بالناس لأنهم سو عاوزين عمطم سمع لني سمع نحنا هذه ناب أديس أبابا تزلع على من قدي ني إيكونومي نناي إثيوبيا إيكونومي غورورو زخونة من قدي لني كاب أديس أبابا ناب تقرايز وسد بيولو غيرو مالتيو أي حلف انت تقرايز بحالي يقتون ناب ولو ون تخونه تعجبهم تزي كوينهم ما نمز خيد يلن كاترو على انت خونه نكاب أديس أبابا ندري دواز وسد زنبرة ليتي يكونن 11 ساعات دحر كوينو دحر فادوس مالتي 11 ساعات بناي إثيوبيا قواصرا مالتي وي كان 5 بي ام نبلو مالتي ندحر كوينو ندري دوا خيده يكالن كابدي سابا ناو حواسا خيده يكالن كابدي سابا ناو ጎጃም خيده يكالن وي كعمنا ولو خيده يكالن 11 ساعات دحر كوينو ፀሐይ ገና እንሃለወት መስይ ተጠቦሉ ይባሃሉ ኣብ ኦሮሚያ ሓድሩ ይግበር ቶም ሽፈራት أبزلوا وختمات أطوبلي زبهال ننحد إير ماكينة 100 قرشي بليتي يخفلوهم نحلوت الناتفالة 100 قرش زي بكل أنفت أبزل علي شجركم زل أيو أبي أحمد لعلن تحت نزل زلوا تحصلت أنا هزخ توصينات اللي زلا نسخ خم يجرو بريزيدنت خمس خون كنقرأكم إيه تحاسبوا زلوا زحاسبوا تهزبنا إثيوبيا زحاسبوا زلوا كلتا نجارات إذا حتى يزلنا له هذا سلامي كهلايك عامة بليع إذا حضروا اللي زدل زلوا كهلي من نجار زلوا لنا إثيوبيا حزبي وزيجين عبي أحمد كل على يدلين أنت آمنكم بتناوتو رسمي يخون أنت سحامي يخون أنت سنايم من آمنوا اللي يخون ينفلتن زي تريبوا زي تآمنوا هونكم يخون كما ينبر كهفتام خووني خبل سجي ينتهيلكم كما يكتكونوا تخلي يخون تريني دل لهم من أنا هذي بعلو زوال عبي أحمد اللي نازل زلوا أنا هذا أبشاشات وليدة أبن إيش تبيشكات سرحت جزعات وليدة عبي ترينا لهم 230 240 هزبي مرح له سلازي انت تآمنون يركم نسخاتكم ون كما يمخونكم من يركم سلازي كما يكتكونوا تدلين تخونكم كما يؤمنوا ولا نتما يكم تلغون صقيبه يولو عريكم نهلكم ون صبط خلينا ينخبلوا ترخيبكم زوصاهم وصيكم زنيتكم تخاحلكم وصو كم انت اندحر زي تغورو خوينكم كن يتلوطون يخم كتلوطوا تخلوكم ايو زبلنا زلو تهزب جن طمينا يزبل زلو دابوسي إنا يزبل زلو ناي قنطوت ويك عمل ناي لاجر انت عايز بهال عم تبع تخون تلو ما انت حموتهم هزنا ابنه تبع اديس ابابا وزغل يزبل على السته اللي زنبره بفلاي ناي منغ سرحتني ندحر كوينو شاهي بدابون ترخيبهم توزع عبيه صبق ነገር ቀሪቦም አለው ማለት እዩ ፌስታል ንሃብካ ካብ ሆቴላት ምግብና እናገዙ ያው ጾልካ አይርከብን ከምትናይ ቀደም ዝተመለሰ ሰበልዑ ትሪፉ ዝመለሶ ጾልካ ወይ ይጓሐፍ ነይሩ ወይ ከዓመንቶም የኔብጤና ተባለ እንቶም ለመንት ይዝዋሃብ ነይሩ هذا جن كم زبها النجار اللي تطعي درجة وصيو أيو تطعي عبي رستوران زخونة نتوم مجبز وصلوا جنزب يخفلوهم كونترات حزوهم كأول حارة تزترفة عزم تزتبل عز تحاخي جلملة عريم يدبريوه وتزترفة جن عفيستال جركا كورت زبها الفيستال العبي بقي رميونا شيح قرشي يوم زخفلوا نتوم مجبز وصلوا زيو انتو بعال هوتيل يفلطون سلازي شيط ايو تعرف زغونون سلازي سب ابغزو شاهي افليح انتسوتي بمس بانغيرو عبيي زغونه ولጭ ገይረሎ ማለት እዩ ምክንያቱም ገዛ خራይ በጣም خبور እዩ ክዳን ቀየረ ይካል ቆልዕሎ ትምርት ቤት አሎ ስለዚህ ኣብዝል ዓለ ጨንቅ እዩ ዝንህ ሰላምን ኢኮኖሚን ይዝብል ዘለምበር አብይ አህመድ ነገሰ አብይ አህመድ ከምዚ ኮነ ዝብል ዝጭነቅ ነገር የለን ይልኒ هذا زين كابلكم باركس انت ايد اتلويطني هو وقتونني هم تتلويط ازني سمعتي هذا عبي احمد حاسبو زنبره كم زلو حق منغست تغيير يحاسبونو حق منغست سي بريزيدنشال سيستم كغورو يحاسبونيرو خمي لك خمزه امريكا زغبر بقطتا اتو بريزيدنت بهزبي مرص مالتي كوم اندحر كوينو كل شع من يخمرص بز حساب هزب زلو بهر يزمرص مالتي كل شع انت عدخ مرحازه خيل بر كمزو هادق زنبره مناي هادق كافتين كافكا بهر سباس توصاصمو فلاط بلح زخونه سب اندحر ترخيبو نسو طقላይ ሚኒስተርና ሆነ ዝመረጽ ነበረ ከም አይኮነን በቀጥታ ክምረጽ ይሐሲው ነይሩ እዚ ግን ከም ዘይኸውን ስለዝራእዮ ብስሩውና ተጻልኡ ክነብሩሉ ዘይኽእለሉ ነገር ኮይኑ ስለዝረኸቦ ንግዚኡውን ክኸውን ከም ዘይኽእል ተመማኸርቲ ዝበሃሉ ዘለው ሰባቱውን ስለዘማኸርዎ هذا እንደ አንተ አይገይሩን ይሄን ተልኩምኒ هذه ተመሪጽን ይሄ ኮነን بهذا ብልጽግና ተመሪጽን ይሄ ተዊልን ይሄ ያው ሐሲኻ شحن 500 شحن 500 አባ ያው ኩለን መምረጽ ቦታ كمزجبلو
توهيلس كلن بوتاس شحن 500 تمزجبي لمو شحن 600 يلن شحن 700 يلن شحن 550 يلن شحن 500 حدن يلن كلن فيك مخوان زفل تكازو يا حدا يلن زنغرني شحن 500 ينزل كلن مو عمص يزمرص مانم ነገር የለን ሓደ ሰብ ድሕር ካብ ቤተሰብ ከይዱ ናይ ኩሉ ፈሪምካ ወሰዲ ዝበሃል ነይሩ ንኸመርጽ እንተይ ኮነስ ተመዝጊብን ይሄ ንኽበሃል እዩ ስለዚህ ንሱ እዩ ነይሩ ኢሉ ሄዚ ዳንታ አይ ወሲንኒሆ ኢለዮ ካዚ ታኸወረ ዲን ትብል ደላ ንሳወቅ ኸነግረኩም ሄዚ ብቶም ተመሪጽ እንሄ ብልጽግና አይኮነን ብልጽግና እንታ ንመን ይኽመርጽ ዝግብኦ ነይሩ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ይዝመርጽ ነይሩ ታምና ብልጽግና ተወከልት ህዝብ መጽዮም አብይ አህመድ እንድሕር ኮይኑ ህዝብ ናብነት አብይ አህመድ ጠቅላይ ሚኒስትር ኮይኑ ንቐጽል መሪጽና እዩ ኢና ኢሎም ከቕርቡ ይግባእ ነይሩ ሄዚ ግን ታ ጠቅላይ ሚኒስትር ትብል አይደለያን ፕሬዚደንት ክትከውን ይደልዋ ታ በቀጥታ በህዝብ ምምራጽ ቀሪያ እቶም ተወከልት ህዝብ ተመሪጾም ዝነው ህዝብ ግን ታይም ገብሩ ፕሬዚደንቶም እዮም ክመርጹ ስለዚህ አብይ አህመድ ካብ መስከረም ጀሚሩ ዝብሉና ዘለው ፕሬዚደንት አብይ አህመድ ይኽበሃል ተረዲኩም ንምንታይ ከም ምዃኑ ኸነግረኩም ምኽንያቱም አበይ ዓዱስ መፀዋዕታ እንተግበር እንተሎ እቲ ጽቡቕ ዝኾነ ኣብ ቅድሚት ዝቕመጡ ሮያል ፋሚሊ እዮም ዞም ንጉሳውያን ቤተሰብ እንተልዮም ንሳቶም ቅድሚት ይቕመጡ ህዝን ኣብነት ዞም ሚድል ኢስት ዝበዝሑ ብንጉሳውያን እዮም ዝምረጹ ኣብ አፍሪካ እውን ሓደ ክልተ ንእሽተይ ዓዲ ኣለዋ ንስዊዘርላንድ ዝበሃል እና ካልኦት ኣለዋ ሓደ ክልተ ኣለዋ ኢሎም እውን ኣለዉ ብቻ ንሳተን ኣብ ቅድሚት ይቕመጡ ተሎ ዝተባሃለ ወንበር ንንጉሳውያን እዩ ዝወሃብ ካብኡ ቀፂሉ ንፕሬዚደንት እዩ ካብኡ ቀፂሉ ንመን ይወሃብ ንጠቅላይ ሚኒስትር እዩ ዝወሃብ ስለዚ አብይ አህመድ ኣብ ኬንያ ህዚ ክስታይ ተገይሩ ነይሩ ያውቱ ህዚ ዘሎ ዊልያም ሩቶ ምስተመረፀ ናይ ምርጩ ኢናጉሬሽን ዝበሃል ደለን ስራሕ ዝጅምረሉ መዓልቲ እናተኸበረና ሃለወ ናብ አፍሪካ ናብ ኬንያ ከይዱ ነይሩ አብይ አህመድ ህዚ ጠቅላይ ሚኒስትር ስለ ዝኾነ ካፍተነ ንእሽተይ ዝበሃል ዓዲ ፕሬዚደንት ዝበሃሉ ቀፂሉ እዩ ኮይኑ بدحريت جيرمو أنا 230 240 حزبنا مليون حزبنا مرسكوس إنما راحوس نعيشتي عدتات أنا أفريقيا عدي كم يجرون كلمة زغون زي حق إيو توهيلو أنا خمزي كمتنيلو أفتانا ويليام روتو أما تنكس معلتي أنت ترى تمليسيو شعات تمليسيو ስለዚህ ታቀድሚት መቀማጥ ስለዝደልያ ታረኢኒ መባል ስለዝደሊ ምስተም ፕሬዚደንት እውን ምስኒና ህዝና ኣብነት ናይ አሜሪካ ፕሬዚደንት ምስኒ ትራምፕ ምስኒ ገለመለ በሓደ ዝሕወስሉ እንተኮይኑ ንኸውን ስለዝደሊ ፕሬዚደንት ክኸውን ይዝደል እዚ ድለ ዘሎ ኢልና አንተ መጨረሻ ግን እንታይ ለምን ይመስለኩም ሰማዕተይ ኣብ መጨረሻ እንታይ ኢሉኒ እንታይ እዩ ናይ አሜሪካ ተጽዕኖ ከገብር ንትግራይ ላዕሎት ናይ خررت ኢሉ ዘውፅኦ ናይ TDF አባላት ዝኾኑ ናይ ትግራይ መራሕትን ናይ ውድብ ሕወሓት ዝበሎም ንምንታይ ይመስለካ ኢልናዮ ቱና ነገርኩም ዝነቐንኹ እዩ ነጊሩኒ ኮነ ኢልካ ለውጥ ክነምፅኢና ገለመለ ለማ ይኮኑ ንዓብይ አሕመድ ንምሕጓስ ዝገበርዎ እዩ ንዓብይ አሕመድ ንምንታይ እዮም ክሕጉስዎ ደልዮም ኢለዮ እዚ እውን ዝፈልጦ ዝነበርኩ እዩ ካብኡ ክመፅእ ስለ ዝደለኽዎ እምበር ምክንያቱም ትራምፕ ግብፅን ኢትዮጵያን ተይተፃልኣና ሃለዋት ኣተዓሪቐየን እየ ኢሉ ከተዓርቀ ስለ ዝደሊ التعريق يلو جوابيتو نعبي أحمد حقيسو أيوها نيرتراون كن قصص الكائنا ني تجرايون كن قصص الكائنا ترى قلما تقربنا قلما ليلم كقربوا ومو نسوق عبي أحمد كعمز عزز وشون خبل يتحاسبوا كم تغيرن همبر لو تخم زي مس تفلتنا عينا إحنا ونكمل سجنا فلتنا عينا هون يلم يجوروا خمز اللو سلزي هذا توسانة أبا ኬንያ ዶ ኣብ ኣሜሪካ ድሕይ ሸበይ ክነዘራረበኩም ኢሎም ሓቲቶም ነይሮም ናይ ኣሜሪካ ወፃኢ ጉዳይ ሚኒስተር ንዓብይ ኣሕመድን ናይ ግብፂ መራሕትን ኣይ ንሕና ይደራደርን ውሳኔም ለኣኹልና እዮም ለም ዘለዉ ዝኣክል ተኹራዕሪዖም እዮም ዘለዉ ናይ ግብፂ መራሕቲ ምክንያቱም ምስ ትራምፕ ዘለዎም ርክብ ብጣዕሚ ዝቐረበ ስለ ዝኾነ ኣፈራሪሑ ይኹን እምኑ ይኹን ንዓብይ ኣሕመድ ክኸብለልና እዩ ኣባይ ግድብ ተሰሪሑ ዝተወደአ ምንም ዝትንከፍ ነገር የለን ሰማዕተይ بتحتي يجن بزوح نجار استسرحه كسرح استحاسبه نيريو كسرح استحاسبه قدبات يزلكم زلهم نسون مقرأيو هذي قبسي لعلن تحت انت بالزلا دحر هذي حتى زخون النجار
قدب زبهال أفتتحتي ناي عباي قدب كسر حيدلن كبلي مهنيات ما افتلع على واي زلو افتهز تفصيم زلو ماي تخفيتو إلكتريك جنريت يقبر يفري مالتيو تحتي لك عام بتات مسألة لا ما يجير كعامة كالي حيلو ممكن تمنج تخيلها بزح نقري تحاسيب وزنورة أزيجن نمقرأ أيو زقبر زلو يزو لأن زلو سمعتي I hope هذي تو زقبر زلو وجه توصيني زنيو إذا مثلا حاملة شمونتا إيلمو ترديكم الليلة أمن نهزي أو زياغ لنا شعز غزل قزي سلام دحان وعال دحان حدرو تشاو